بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا الكريم. أما بعد، بالنسبة إن شاء الله تعالى السيدة التي تدعي بأنها حامل أو إلى آخره، هذه اليامات عليها ضجة في الإعلام وفي المواقع الاجتماعية. السيدة التي مريضة، أولا أتكلم فيها على حسب التجربة والخبرة، وكثير من النساء يقع لهم مثل ما يقع للمصابة. هذه السيدة اعلموا أن بها شيطان وهمي. هذا الشيطان يوقع للمصاب وهم بأنه حامل. عندما كانت تأتي للسحرة والدجلة من الساحر أو من الساحرات، عقد لها شيطان وهمي يوهمها بأنها حامل، لأنها كانوا كيعطوها مسائل اللي هي لكي يستخرجوا منها المال. لابد أن يوهموها بالشيطان بأنها حامل. وعندما تعدت مدة الحمل، أصبحت المرأة تراقب بأنها غير حمل طبيعي. ولهذا ولو كما ادعى واحد المصري بأنه يعالجها، يجي لا يعالجها في البلاصة، هذا كذاب دجال بغى الشهرة. لا يمكن أن تعالج في حصة واحدة أو حصتين أو 3 حصص أو 4 حصص أو 5 حصص، من المستحيل، وسترون ذلك. ولو يجتمعون عليها رقاة المغرب وتونس والجزائر ومصر لن تعالج في لحظتها، لأنه سحر وهمي. والسحر الوهمي يكون منتشر على البطن، على جميع العضلات وكل ما يحيط بالبطن. أما أن تقرأ القراءة بدون أن تعالجها، فاعلم بأنها ستبقى هكذا. وبالنسبة الرقاة، كانوا لا يتسرعون للذهاب عندها، كانوا ما يتسرعوش، لأنهم ما غاديش يلقاو النتيجة، لأن الحالة تحتاج إلى شهر أو شهرين في العلاج الروحي، لأن هذاك الشيطان اللي هو مركز على البطن لابد أن يعالج مباشر، ماشي بالقراءة بوحدها. القراءة بوحدها واخا يقراو لك، قلت لكم الليل والنهار، وأنتم ترون البث المباشر لرقاة يرقون فيها ولو يقرؤون على الليل والنهار، لأن التحرك دائما يكون وتبقى الحالة كيف كانت. وبالنسبة للناظرين والمشاهدين والصحافة إلى آخره، خصهم يشوفوا النتيجة هذيك اللحظة. لما شافوا النتيجة هذيك اللحظة سينقلب الموضوع إلى موضوع آخر. لهذا كانوا الرقاة لن يتسرعوا للذهاب إليها، كان يكون لها علاج غير مباشر حتى تعالج ثم تنشر. وهذا استدراج شيطاني باش يضربوا لكم حتى الرقية تا هي باش واخا غتقراو ما يبان والو، يقولوا انت الرقية وكذا وكذا. هادو راه كذابة، وهادو راه دجال، وهادو راه نصابة، باغيين يتشهروا، باغيين كذا وباغيين كذا. خاصكم تفهموا هاد النقاط، لأن الإنسان خصو يكون لبيب. هذاك الشيطان لابد أن يكون له علاج يومي، وأن تلتزم المرأة وأن تسمع لقراءة القرآن وتدير الأذكار والأدبات إلى آخره. أما باش يقراو عليها هكاك واخا يقراو، قلت لكم الليل والنهار، سيبقى التموج. والتموج غير طبيعي، ليس من المرأة. المرأة لن تقدر أن تموج عضلاتها هكذا باستمرار، غادي نعياو. العضلات اللي بقات كتموج فيهم هكاك اليوم وغدا واليوم وغدا غادي نعياو. ما نبداوش نقولوا كذا حالة نفسية، لا، مرض شيطاني، شيطان سبيسيال.